الفيديو هذا خوتي كما شفنا الفيديو ديال علي، صراحة تاثرنا من الجهة ديال الحاجة، الله يشافيها يا ربي ويعافيها. وكما شفنا مسكينه مشات دارت العملية وعلى عويناتها غير بالاعصاب والفقصه، وكما تنقولوا وهاد العامين ولا 3 سنين ديال الفقصه مسكينه. هاد الدليل يا بوشلاقم، هاد الدليل وها البرهان. انت شتي يماك مسكينه دارت عملية بسبب الفقصه ديالك، بسبب كما تنقولوا الافكار اللي مسكينه ما كانش تيديها النعاس وتكشي تيرجع ليها بطبيعة الحال. وها النتيجة للاسف خوتي صراحة. علي شفتو مسكين محرق على الام ديالو، ربي اللي عالم به، مكوي على يماه. والله اخوتي لا هادشي تيضرنا في الخاطر ديالنا، تيبقى فينا الحال ملي تشوفوا واحد الانسان كما تنقولوا قلبو تيتراكم على الام ديالو، واحد ما مسوقش، عامر بالعقوق، عامر بالسخط، هو وحميمو، كلشي غلط، كلشي ما مزيانش، كلشي قبيح، هو اللي زوين، هو والبقبوقه مشتتات الاسر بطبيعة الحال هي اللي شتت ليهم الشمل وشتت ليهم الاسر. حسبي الله ونعم الوكيل، الله ياخذ فيك الحق كما شتتي هذاك السيد ولا هذاك الانسان مع خوته مع يمه مع والديه، انت السبب. وبطبيعة الحال دابا الدور الدور عليك، حيت هادشي خوتي خصوصا الوالدين يا خوتي، الحجر ديال الوالدين واعر، الحجر ديال الوالدين اخوتي واعر واعر. انا تنقول لكم اللي عنده الوالدين واللي عنده يماه وباباه يتهلا فيهم ويحيد لها من راسو، يعطيها ان الوالدين ديالو دايزه كما تنقولوا. ويلا خداو الوالدين وفرحوا الوالدين ورضاو عليك، عمرك تخيب. هاد الدليل. المهم شفنا خوتي عبد الخالق حتى هو مؤثر من تجاه الام ديالو، ربي اللي عالم به، حتى هو راه مسكين بقى له غير الدموع يهبطهم، غير يبكي، غير كما تنقولوا مكوي على يماه، مكوي عليها، الله يشافيها. والحمد لله ملي شفنا الحمد لله العملية دازت بسلام، ودارت العملية ديالها وخرجت بحال الدويره ديالها على سلامتها. راكم الشعب الاول دارها الحاج، راكم الشو على جوج عينينات، ودابا الحاجة غير بالفقصه وكما تنقولوا والغدايد وفيما هو شي هم تتجمع. واش غنقول لك الحاجة، تهلا في راسك. مسيخيط مشى مع تركت الكرعين، المسيخيط مشى وشاد طريقه، ولكن ما عاد خرجش ليه الطريفة للاسف. حيت اخوتي هادشي العقوق الوالدين عمرك خلاها عالي، عمرك ترتاح وعمرك تحس براسك مرتاح في الصوفه ديالك، ديما معذب، واخا يكون عندك مال الدنيا ديما معذب وديما غادي معذب، وعمرك تشبع وعمرك تقنع وعمرك تقول بركة، وعمرك ديما خاص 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 خاص. انت في هاد الدنيا ترعى ديالك وديال حبابك وترعى ديالك ود الناس للاسف. والله اخوتي الى هادشي بزاف، وهادشي تيضر في الخطر. وهانتوما شفتوا على عويناتكم، ما تنجبدوش شي حاجة من راسنا. المهم بوشلاقه هبط يدابز ويماه في ال clinique، ما تجيش شي وحده وتقول لي لا حقا ما سايقش الخبر، ما تجيش شي وحده تكذب عليا وتقول لي لا راه ما مسوقش، ما سايقش الخبر وكمشي عندي يماه، هو ما مشاش حتى باش كدارت العملية اكثر من هادي، ما مشاش حتى كانت مسكينه العروق ديال يديها كان يديها عيد شلل، ما مشاش حتى باش كان يديها عواج، ما مشاش حتى باش كان يديها تطلعوا راسها ما تقدرش تطلعوا. يعني هنايا بلا ما تجي شي وحده وتدير ليا راسها راه مرضية الوالدين، لا. اللي شوف اخوتي المتابعين، وما تنعممش، يعني ما تنعممش، واخا حيت كاين من الناس يدخلوا غير باش يشوفوا اشنو طاري وبطبيعة الحال، وفهمتوني، وكما تنقولوا مبرققوا حنا منهم. وكاين اللي متبعين تيقول لك هو اللي عنده الصح، هو اللي عنده الحقيقة، حيت هما مساخيط، حيت مجربين السخط والعوذ بالله. انا الا ما كانتش ما ترضي عليا وبابا يرضي عليا ما يديني نعاس، حيت مرضيين الوالدين، مرضيين ومغطيين الحمد لله. والمرضي عمرو يتخص، عمرو يتخص، عمرو يتخص، وراني تنقولها وتنأكد عليها. المهم الحاجة على السلامة ديالها مسكينه صراحة، والله اخوتي باش كان علي تيعاود والله العظيم الا تاثرت، الا الدموع هبطوا لي من عيني. علاش؟ حيت الوالدين اخوتي شي حاجة، وكما قال الوالدين واخا يولدوا اللي شحال ما ولدوا كل واحد تيمشي للدار ديالو، الطفلة في الدار ديالها والعازري في الدار ديالو مع ولادو يعني، وتيبقاو الوالدين فحال ما عمرهم ولدوا. كوما كانش عالي المرضي اللي داير المساعدة يماه ولادو، كوما كانش عالي المرضي اللي كل سيمانه يجي يعمر على يماه، كوما كانش عالي المرضي اللي حاط جوج بنات عند يماه اللي يوقفوا كما تنقولوا. يتسخروا الا ما جابوا لها تشرب يجيبوا لها توضى، يجيبوا لها الفوطه، يجيبوا لها، المهم يتسخروا عليها يتسخروا، حيت مسكينه ما بقات عندها صحة، تهدمت، تهدت بالمشاكل، تهدت بالصداع والهم والغم والمشاكل. مع من؟ مع شليق مينو، الولد الكبير اللي داير حاله في خوتو، داير الرعب في يماه، داير الرعب باباه. تصور اخوتي تيمشي للجامع وتيتلاقى مع باباه، تيمشي للجامع وهادشي ماشي شي واحد قال لي، شي شفتو بعيني، وتيتلاقى مع باباه وما تيقولوش حتى صباح الخير، ما تيقولوش حتى مساء الخير، ما تيقولوش حتى انت يا بابا، وما تيشوفش يعني ما تيشوفش حتى الاتجاه ديالو، وإلا تلاقاه بوحدو تيخشي ليه الهضرة ولا تيعايرو. المرضي ديال بوشلاقم المسيخط من الدرجة الاولى خوتي. واخا يكون هاد الحاجة وهاد الحاج قبيحين من اقصى درجه، واخا يكون هاد الحاج ما يسواش، واخا يكون هاد الحاجة ما تسوى ما تصلح، والله خوتي mais بالعكس يربحها. كو كان مرضي قول انت يا يما حرمتيني ماشي مشكل، جاي عندك ونزورك وندور بيك، حيت واخا انت حرمتيني حتى كان يعني وقع هادشي احنا بطبيعة الحال وغنخرجوا وغنقولوا كلمة الحق، ولكن لا، الحاجة قبيحة ياك، الحاجة قبيحة حيت شبعاتك اراضي وشبعاتك ديور وشبعاتك ماكله وشبعاتك الخبز وشبعاتك العمارات، بصح قبيحة. رزقها كله ديتيه وباقي ما قنعتيش، رزقها كله كما تنقولوا خديتيه وباقي لحد الان ما شبعتيش. علاش؟ ما فيكش القناعة في قلبك، القناعة ما كايناش، ما بغيتيش تشبع وتقول بارك عليا صافي انا درت الديور ودرت العمارات ودرت الاملاك، اش بغيت في الصداع؟ انت وحمو، حمو خوتي فوتوكوبي ديال بوشلاقم في الشر. هادشي اللي تيدير دابا حاليا بوشلاقم ليماه والباباه، إعادة نمرة بوشلاقم وبوشلاقم قريبا. والله اخوتي اللي ديرون والديك يديروه لك ولادك، اللي ديرون والديك يديروه لك ولادك، ومن سبع المستحيلات. انا قلت لكم ما تجيش شي وحده تقول لي ولا وهي حقرات ودات لي، ما داتش لي، حيت فمو سليط، حيت فمو سليط. ملي يخرج واحد يقول يماه ولا انا عزيزه سيري ديري l'ADN، هذاك ماشي بنك هذاك. يعني انا بغيتكم هاد الناس اللي تيدخلوا ويعايروا ويكتبوا في الكومنتات، بغيتكم تجربوا نفس الحالة باش تحسوا بهاد المراة، باش تحسوا بها وتحسوا بالمعاناة اللي عايشه فيه، وتحسوا بالاهانه اللي جاتها من الطرف ديال بنها، وتحسوا بالكلام اللي ما يقدرش الواحد يسمعه مع الوالدين ديالو، والعوذ بالله. هادشي اللي تنتمنى. المهم اخوتي الشفاء العاجل للحاجة، الله يعطيها صحيحتها مسكينه، والله كما تنقولوا يبدل ليها كما تنقولوا نضرب باذن الله. وهادشي صراحة تاثر اخوتي والله العظيم. انا بعدا ملي عالي تيعاود وانا الصراحة صافي عيني تغرغروا بالدموع، لحقاش الشوكة ديال الوالدين الصعيبه خوتي. اللايكات وال partage، وشكرا لكم والسلام عليكم.